الخير guys، شلونكم؟ اخباركم؟ مساء العافية. والله اليوم عندي كم شغلة لازم اطلع اسويها، عودة كان طالعة على وقت. سؤال guys، ليش من كانت الناس تتجمع وتسولف بيناتها او يحجون اتصال تليفون مثلا، النسوان تتسامر بيناتهم، الشباب يتسامرون، هسه ماكو كذا؟ هسه صار لا، انه خلاص، يعني واحد يضوج. اولهم انا بالاتصال يعني احب مسجات، هاي السوالف، بس اللي يدخل live مثلا على برامج ثانية، خوش حكي خوش حكي، ويفتح ويا الناس الثانيين ويسولف. زين، ليش إله خلق؟ ليش إذا واحد يمه ويسولف وياه ويعرفه يقول يا ويخلي التليفون مفتوح، هذاك يسولف بينه وبين نفسه؟ زين، إذا live بأي برنامج يسولفون والأمور طيبة، وعساس واحد يحب الثاني ومشتغل الحب بين الناس. كذب كذب. هو هسه يا خل تحكي وياه، خل يحكي وياه، يعني انه بدون قدام الناس. ها، مالي خلق، يلا زين. اوي ضوجة، وين واحد يروح؟ هاي هذا بالحقيقة، الواقع، بال live ايه جو يخبل، ايه اليوم سويت ذيك الاكل. زين، او انه يعني الحياة حل. ليش ما تكونون طبيعيين؟ يعني انا ما دا افتهم. كونوا ناس طبيعية، ناس طبيعية عادي. يعني الطبيعي يدخل للقلب، بس تصنع وتسوي أمور وهاي ما ضابطة. هذا رأيي وأكيد صح، لأن أنا اللي أقوله صح. تمام.